ومهند كمان هون؟ ايه هون. أهلا وسهلا فيكم، فوتي لجوا. وينك يا جبان؟ كيفك؟ أنا موجود، أنت اللي وين مختفية؟ عن جد؟ لو بدك ياني كنت حكيتني. مرحبا، أنا سمرة. مرحبا. مرته لمهند. تشرفنا. جميلة. زينب. رح موتك. بسيطة. مين كمان؟ تعرف؟ شكله البنت اللي كانت تحبك وقت الروضة اجت لعنا كمان. تحمل لشوف. رح افتح. مرحبا، أركان موجود هون؟ أهلا وسهلا، هو هون، تفضلي. أركان هالمرة لإلك. مرحبا حبيبي. يا هلا، كيفك؟ منيحة. شرفتي، تفضلي. 6 5 4 3 2 1. انتم بخير. شبكي طولي بالك. ينعاد عليكم كل سنة وانتم سالمين. كل سنة وانتم سالمين. كل سنة وانتم سالمين. وانت ينعاد عليكي. ان شاء الله الف ينعاد عليكم يا رب. يلا جيبوا المشاريب. سمرة، سمرة، ان شاء الله بس لا تشربي كثير. مباركة على الكل. ليش؟ ما فيني شيء، والله أنا منيحة. شو بدك فيه؟ تعالي رقصي معي. هي رح تكون سنتك وبكره بتشوف. ان شاء الله. ليك مهند، روح جيب لنا ثلج. بصراحة أنا ما بعرف شو بدي أقول. ليش مانك قدرانة تطلعي بوشي؟ كل هالقد بتكرهيني؟ زينب، منيح إني اجيت لهون عن جد، وإلا كنت بقيت زعلانة عليك لأنك رح تسهر وحيد. هاي البنات كلهم حواليك. أنت عم تظلميني. اوعى تكذب أكثر. مستحيل أقبل كون وحدة جديدة تضمها لقائمة المعجبات. يسلموا ايديك. عيدي لي امك. إلك عندي هدية، نسيت جيب لك اياها معي. مو مشكلة، بعطيك اياها بكرة. دقيقة، يعني والله ما كان في داعي تعذبي حالك. هي ذكرى، بس إن شاء الله تعجبك. يلا تصبحوا على خير. تلاقي الخير. وانت من أهله. بدك تيجي لقدام؟ لا. ليش وقفت؟ مزعوج من زمان وحابب احكي. لا مو انت المتضايق. بلا. باليوم اللي التقينا فيه كنت متزوج؟ يوم تزوجت، قبل ما أشوفك بس بكم ساعة. بعدين حتى لو التقينا قبل ما كان رح يتغير شي. زينة، أنا من قبل وعدتها لسمرة، بس لفترة، يعني لبين ما تحل مشاكلها مع عيلتها، ولا أقدر أنا أظبط أموري منيح، لأنه لازم أمن لها مستقبلها، وهالشي مو سهل بدون. ما في داعي إنه تشرح لي. بعرف، بس عم بحكي لك مشان ما تكرهيني. أنا بتمنى إنه تكون حياتي غير هيك يا زينب، بسيطة وحلوة ومن دون مشاكل. يا ريت لو التقيت فيكي من زمان قبل ما صارت معي كل هالمصايب. Thank you.